دجاج وبطاطا بالبشاميل، بس اليوم خلطة البشاميل غير. منقلي صدورة الدجاج المقطعة مربعات مع المطيبات، منقلبن كتير منيح ومنضيف عليهم المي المغلية ومنتركن ينسلقوا. نقلي ترانشات البطاطا ومنشيلن على ورق مطبخ. للبشاميل على زبدة وشوية زيت منضيف الثوم، منقلب ونضيف عليه الطحين ومنحرك، منضيف الحليب بالتدريج ونحن عم نضرب بال whisk أو بال spatula لحتى نحصل على صلصة البشاميل بهالشكل هذا. تكون صلصة حريرية، بهارات ومكعبين مرق، ومنحرك وهيك صلصتنا جاهزة. بالأخير منضيف البقدونس ومنحرك. بطبق الفرن منطبق أكلتنا، نوزع البطاطا، صدورة الدجاج، وفيكن تحطوا طبقة بطاطا تانية فوق، بس هيك بتنشف البشاميل. كمية وفيرة من الجبنة والبشاميل وكمية وفيرة من الأجبان كمان، وعلى فرن لمدة نص ساعة، ونحمر الوجه. كله مستوي وكله جاهز، بس لتسبكوا مع بعضهم. وبنجي لوقت ال taste time اللي هو قصة وحكاية وغرام. كتير طيبة الأكلة، كتير صبايا جربوها قبل هلأ، عملتها قبل هلأ بالصفحة، جربوها كتير رح تعجبكم، وصحة وهنا على قلوبكم. وبس والله.